صدقوا أيها الإخوة، والله بميزان دقيق لم أر أشد غباء من الطغاة. عم يقتلوا آلاف ملايين، كيف بيناموا؟ كيف سيواجهون الله عز وجل؟ شعوب تموت من الجوع وهم يستغلون ثرواتهم، ينهبون أموالهم، ينهبون بترولهم، يقهرونهم، يميتون، ساعة سلاح فسفوري، ومرة قنبلة ذكية، ومرة عنقودية، ومرة خارقة وحارقة، ومرة قنبلة توجه باللايزر، ومرة قنبلة نابال حارقة، ومرة طائرة، ومرة قنبلة تلغي الاتصالات، في موازين دقيقة. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. والله لا تهرق قطرة دم من آدم إلى يوم القيامة إلا وسيتحملها إنسان يوم القيامة. قطرة دم، مو قتل شعوب بأكملها، قتل امرئ في بلدة جريمة لا تغتفر، وقتل شعب مسلم مسألة فيها نظر. شعب بأكمله يباد إبادة. قال نتابع بقلق ما يجري هناك، مثلا يتابعون بقلق. هذا العمل غير مقبول، بس غير مقبول، غير مقبول فقط، أو بيستنكروا. هذا كلام مضحك. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما نؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. يأتي على القاضي العدل يوم القيامة. أي قاضي؟ العدل، ساعة يتمنى فيها أن لو لم يقض بين اثنين في تمر.